السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. فرحانة بزاف انني غنشارك معكم فيديو عاوتاني. كيف ما كتشوفوا ان شاء الله هذا النقش العامر ديال اليديدات شاركته معكم. قلت علاش لا ما نشاركوش معكم حتى هو، بالحكم انني شاركت معكم الرجيلات وتقريبا راه نفس النقيشه اللي تقدروا تطبقوها في اليدين طبقوها كذلك حتى في الرجلين، راه تقريبا نفسها. يعني انا خادمه على style ديال الصبيعات الفوق ودايره هكا ال bracelet، واخا ماما هنا كتنقر كتقول لي ما بغيتش، كما عارفين ما عنديش صراحة، ما عندهاش مع نقيش بزاف. اما الحنة كتحماق عليها، اما الزواق كتقول لا كنحشم وكذا، والناس كتقول تقولي لا جيت تنقشي تقول خصها تكون شي مناسبة. ولات الله الا هاد القضية هادي لاحظتوها شحال هادي، والله العظيم كانوا الناس كتجي كدير عشويه، كتمشي للحمام ديالها، تجي على حقها تجيب النقاشه وتحني. دابا كتقولي الانسان نحني ما كاينش شي مناسبة، خصها تكون مناسبة، خصها يكون العيد تيكون. لاحظتوا هاد القضية ولا لا؟ والله الا شحال ملي كنحني بزاف زعما الناس كتهكا بنادم ما كيتشهاها، كتمشي للحمام كتجي تحني يديها ورجليها وتفرح وتنشط. دابا الانسان كيقول لك 10 سنين، 5 سنين، عامين، 3 سنين ما حنيتش، ما بقاتش ديك الثقافة بزاف ديال الحنة بحال شحال هادي. دابا الانسان الا حنة خصو يكون عنده السبب. ايوا صافي، المهم كل زمان وزمانو كما كيقولوا. هنا كما كتلاحظوا انا درت هاد الوريدات هادو غليلات بحال هكا كاملين ودرتهم هكا الفوق. هذه راه تقدروا تقلبوها، تقدروا ديروا هذه ديال الزيكزاك هي الكبيرة وتدوروا عليها بديك الغليلات. انا بالحكم درتها déjà هنايا ما بغيتش نكثر منهم بزاف، ديروش ليا على هذه المقولة ديالي. المهم انا كنحاول غير نبسط معكم وندير معكم هنا كما كتلاحظوا درت ديك نص قوس كما درت مع الرجلين باش يمشي نفس ال rappel. mais تقدروا ديروا هنايا تكروازيوها بسبوله وتكروازيوها بنقيطات باش ما كتخليوش هاد l'espace خاوي. واخا راه ماما اللي قالت لك في الاول ما بغيتش انا نعمر، من بعد كتقول وزيدي لي نويشه هنا وهنا وهنا بقى خاوي وهنا. قلت لها هادي راه الزعامه، راه البداية اللي كتكون صعيبة. mais هي صراحة ما كتقول لك مثلا غير الدور هادي، حيت هي عندها الحنة في الطفار شي حاجة اللي ضرورية، كتقول زعما دوري ليا اللحيمه صافي ولداخل نحني وبرا لا لا هي لا في الرجلين. راه déjà قلتها لكم والله الا قلت لها صافي دابا انت غتسافري سدي فمك صافي. مدي شوفي، قلت لها انا اليوم ندير فيك اللي بغيت، مدي يديك وصافي. قلت لها ضروري نتهلاو فيك اختي او كزارو مع الشي باللفت. او صافي ما هي كتعجبها غير تلصها بزاف، ديك اللي كدير بزاف ما كتشيط لي الحنة كتقول شط لك جيبها ليا، وانا كنتفكر ديك التطليزه كتعصبني ما كنحملهاش، كنقول لها سالات الحنة باش ما تطلصهاش. وملي تقول لها تنقشي تقول لك لا. وصراحة والله الا انا واحد الوقيته حتى انا الحنة، انا راه ملي يلاه بديت كنت كنتعلم داكشي، تخيلوا عرفتي راه حنة فوق حنة، مازال حتى ما كتحيد الاولى كتعاودي الثانية وديري وحده فوق وحده. يعني حتى كنت ماما والله الا كتنقول عليا كتقول لي راه دوليو بزاف على يدك راه بزاف. دابا هاد الوقيته هادي تقدري تلقايني 6 شهور، شهرين، 3 شهور ما حنيتش، ما كيبقى الصراحة ديك l'envie ديالها بزاف. سبحان الله كتبقى ديك الشهوة ديالها كتمشي وتجي، ما عرفتش شنو السبب والله العظيم. صافي المهم كنقز معكم لان النقيشه بانت ليا ساهله، كنقول ندردش معكم وندوي معكم يا اختي وصافي. هنا الصوية هنايا شوفوا هادي راه ما كندورش انا الزكزاك، راه بحال اللي كندير ديك الخطفة بحال هكا يتمواجه رقيق، راه ما كندوروش بحال الزكزاك بحال الاخر. المهم شنو بغيت نقول لكم، قريت les commentaires ديالكم على حساب la vidéo اللي بعدا. شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم، على les messages ديالكم و les commentaires، bisous من لهنايا. صراحة لقيت ماشي غير انا عارفه هاد القضية ماشي غير انا الوحيدة اللي كنعاني، راه كاع النقاشات في المغرب هاد المشكل هذا. صراحة بزاف زعما راه من اصعب الناس اللي ممكن تعاملي معاهم هما العيالات والله العظيم. كيقولوها حتى التجار وكيقولوها بزاف د العويل. شوفوا ماشي انا ماشي كنعمم، راه اصلا التعميم من لغة الجهلاء، mais كتكون واحد الاغلبية صافي. انا سبحان الله الحاجة ملي كتكرر بزاف صافي كطلع ليا السكر للراس صافي. ما نكذبش عليكم حاجة كنتخيل دابا ديك نمشي وتقع ليا شي ما وناري، والعيالات الكبار حتى هما بزاف كيبغيو داكشي كما قلت لكم déjà عامر، وكتبغي الثمن طايح وانتي جايباك حتى للدار. والرب العالي عرفتي كنتفكر داكشي كتشدني التبوريشه وحق تا راسي كيضرني في هاد اللقطة، كنقول كيفاش كنت مستحمله البشر شحال هادي. والله العظيم انا ولا كيعجبني اختي غير الخفيف وعشقي. ما عرفتش ولات هاد القضية والله الا قلتها لكم، عرفتي ملي كتجي شي وحده تقول بغيت نعمر، عرفتي راه بحال كتصرفقني وحق الله، عرفتي بحال كتشدني وكتقجني وكتقول لي هكا يحني ليا، وليت بحال اللي كتبز، ما عرفتش كيفاش نشرحها لكم. والله كنت كنسمع شحال هاد الناس ملي كيقول لك صافي ملي يلاه بديت انا، كيقول لك بنادم صافي غنحبس ولا ساليت من ال domaine، كان كيجيني في شكل. انا ماشي كنقول لكم لا، انا بالعكس كتعجبني الحنة، والحنه هي البداية ديالو، عمرني ننسى الفضل ديالها، طبعا الفضل ديال الله سبحانه وتعالى قبل، ولكن كانت سبب في بزاف الامور. surtout كما قلت لكم النقيش زوين، زوين الا كنتي مثلا خدامه فشي خدمة، كتقدري تمشي معاه en parallèle وانتي خدامه ولا كتقراي، يعني surtout البنيتات اللي يكونوا كيقراو الصيف ويكونوا كيخدموا، كتعاوني بها راسك، تقدري تعاوني بها والديك، تقدري تهزي راسك براسك، تهزي كتوبتك، تشري تنتيا كما بغيتي مع البنات وهذا. عرفتي لدرجة حيت انا ملي كنت كنحني وانا كنقرا كانت كيوقع لي هاد القضية هادي، وكانت كتجيني في شكل ملي كنا كنقراو مثلا كتكون شي حاجة كيقول لكم مثلا نجيبو نجمعو مع بعضياتنا 20 درهم ولا هذا، بالنسبة لي انا 20 درهم ماشي نقولك ماشي شي حاجة، وانما زعما كتجيني عادي، زعما اللي قالوك 20 درهم نجمعوها القسم. كاين اقسم بالله بنات كانوا كيقراو معنا حتى 20 درهم كتجيهم بزاف، ماشي الله يحسن العوان، كاين اللي والديه على قد الحال هو مثلا ما خدامش ولا كذا، يعني داك 20 درهم تجيبها مثلا حنا ما عندناش شي حفلة مدرسيه وشحال، يعني ماشي شي حاجة اللي ضرورية، فهمتوني. انا ديك القضية ما كانش عندي مشكل. كانوا معايا نيت بنات كانوا كيقراو معايا في الصيف، كانوا كيخدموا الصيف هكا les pâtisseries كتمشي تخدم فيها ويجمع بنادم راسو، يعني كاين سبحان الله اللي زعما ماشي عنده حرفه، ولكن في الصيف كتلقايها كتخدم، ولكن تخدم وتكون كتقرا راه شوية صعيبة، فهمتوني. خص يكون واحد ال domaine اللي ديالك، اللي ماشي خصك تبقاي تخدمي يوميا وكذا وكذا وكذا، فهمتوني. المهم كندخل شعري مع العكري وصافي. المهم كنتعاود معاكم، والله كيعجبني الحال اني كنتعاود معاكم، كنحس راسي بحال راكم حدايا كتجاوبوا فيا. ايوا صافي. هنا البنات كما كتلاحظوا في اليد هنايا دورت سبوله رقيق، اش من سبوله، bracelet رقيق ياكو. هنا لداخل درت، حاولت عاوتاني نعاود لها نفس ال style ديال ال thème ديال الصبعان، ولكن بغيت نخالف، يعني انا كيعجبني، انا من عشاق انني نخالف، ما كيعجبنيش ندير نفس الحاجة. مثلا شي وحده تقول لي نفس الزواقه ديرها لي فهاد اليد وفهاد اليد وفهاد اليد وفهاد اليد، كتجيني كيعجبني نخالف. انا تشوفي كل جهة غير انا كندير نفس ال design، فهمتيني. مثلا خادمه على الشكل ديال الصبعان، راه كندير في الصبعان في اليدين كاملين. درت مثلا bracelet، غندير لها مثلا bracelet رقيق، ما يمكنش يد ندير لها bracelet رقيق ويد ندير لها bracelet غليظ، ولا يد فيها bracelet ويد لا، ما كنديرش هاد القضية هادي، فهمتوني. هي في الشوفه الا شفتي من البعيد كيبان لك داكشي بحال، ولكن لا ديطاييتي وشفتي كتلقاي الاختلاف في النقيشه، فهمتوني. صافي هنايا الكف، عرفتي شنو، والله الا كنحني بصعوبة. شوفوا صبعي ديال اللي باش هز التليفون كنحاول نشد في الصبع هكا باش تحاول ما كتكونش ترعد، لان déjà الكف كيعذب على الداخل. علاش؟ على برا، حيت برا كتكون مثلا ال client حاطه يدها على المخدة كتكون يدك ثابتة، العكس ملي كتكون الكف كيكون حاطه. انا ضروري كنقولها تحط ال coude ديالها على مخده، ضروري. انا بعد هاد القضية ما يمكنش ليا واحد الحاجة اللي نقدر نقول لك 99% ما يقدرش نتخلى عليها، اللي هي المخدة. ضروري تكون انا مخده بيني وبين ال client. مثلا بحال هكا دابا ماما هي جالسة في كنت كتحني في بيتي، دابا هي في ناموسيه جالسة هنا وانا جالسة حداها، فهمتوني. donc انا هكا كندير، واخا انا كنت هنا معذبة شوية لان هي خصها فهمتوا تكون في جنبي ماشي تكون حدايا، فهمتوا كيفاش، بحال خصها تكون مقابله معايا بهذا المفهوم بغيت نقول، باش كتجي داك المخدة الوسط ياكو كنحط انا ال coude ديال يدي وحتى ال client كتحط ال coude ديال يديها. فهمتوني؟ donc ضروري تكونوا جالسين في position اللي تكونوا مرتاحين فيها، لان الا كنتي مايلة عرفتي شنو راه جنبك كتحسي به كيدخل فيك، ظهرك كيتطوى، كل كتعنكشي. داكشي علاش كنقول لكم النقيشه والله ما ساهل، خصوصا هكا العامر تبقاي جالسة في واحد ال position عاوج. عرفتي كانت كتوقع ليا مع النفيسات، ولكن النفيسات والله ما كنبغي نهضر معكم. ولا شوفي جلسي في ال position اللي انت مرتاحة فيها ياكي. وانا واخا وحق الله بعد ما شحال مرة كنبقى جالسة جنبي حتى كيدخل، عرفتي شنو ديك الجنب كتحسي به دخل فيك، ولكن كتقولي هذه نفيسة، يعني هي مسكينه في كلا الحاجة فاش كما جالسة راه كتكون معذبة. هي ملي كتكون بعدا لاقيه راحتها في واحد هذا كتقولي ماشي مشكل، ولكن تكون وحده ما بها والو وتجلس انا تعذبني وبقى انا جنابي داخلين فيا، علاش غنحشم؟ كنت والله الا كنت كنكون جالسة، والله كنكون جالسة مايلة ولا عوجه وما نقدرش نقول دابا لا، كنقول تقادي معايا يدك حطيها هكا عادي. يعني شوفوا غدوي بواحد اللباقه وزوينه وبالضحك وعادي، انت كوني مرتاحة. وحتى هي كاين عاوتاني حتى cliente اللي كتلقايها مسكينه مايلة حتى كتنمل يديها ولا حتى كتقول عفاك سمحي لي ولا تبغي، اختي ماشي مشكل، جلسي على راحتك، خدي انت راحتك وناخذ انا راحتي. اهم حاجة هي نكونوا مرتاحين باش نقدر انا نخدم مزيان وانت تقدري تعطيني يدك مزيان. ونبينا عليه السلام كاين سبحان الله الحشمة في بعض الاوقات ما كديرش. انا كما كتشوفوا البنات راه خليت لها ديك اللحيمه لان هي كتبغي اللحيمه بالضفيرات. وها هي اختي النقيشه كيفاش جات. خليو لي الاراء ديالكم، شكون اللي عجبكم اكثر خليو لي في les commentaires، واش نقيشه من الفوق ولا نقيشه من الداخل ولا بجوج ولا اللي عجبكم. لو بغيتو كذلك تطبقوها وتصيفطوها لي في الانستغرام مرحبا، راه انا ديما في الانستغرام. وصافي هذه هي النقيشه كيفاش جات. شو الشكل ديالها راه بحال الرجيلات بحال اليديدات. البنات اللي مازال ما شافوش الرجيلات راه déjà حطيتهم لكم في الفيديو اللي قبل من هذا. يلا.